واهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير باحسن الاحوال ان شاء الله، وتكون اموركم هانيه وتكونوا بصحة جيده. فيديو جديد، vlog جديد. اليوم شعيبيه غطيب لينا واحد الاكلة ايطالية غتصايبها هي l'ossobuco alla milanese. داك الملج اللي تيكون فيه العظم الوسط غنصاوبوه بواحد الطريقة ديال ميلانو اختي، ديال ميلانو. وكمرافق غنديرو معاه واحد الريزوتو بالزعفران تيجي معلك وزوين. وغنوري الشعيبيه كيفاش تنصب واشنو دير فيه باش هي تبدل، ما تبقاش مولفه على المرقه. المرقه شعب المرقه راكم عارفين. جيب الدواز. لا اختي عاد الدواز الدواز. ايوا عاد تيبغي تطلي عليا هادي. ندير اختي على قدي. لا اليوم تي اختي راه تجيبي اللحم بزاف وديري داك الملجه سميتو، انا هذاك راه نقسمو على جوج مرات ولا ثلاثة نكذب. اويلي. ايوا شنو مالك نكذب على عباد الله؟ اويلي الشعيبيه اللي سمعك كتسحابك عاد تموتي بالجوع. ماشي تنموت بالجوع، ما تنموتش بالجوع، تموتي بالجوع سقرامه. لا والله ما سقرامه، اللحم تقسمي على جوج معروفة، راه جوج طروفه، جوج طروفه راه كيلو في الطرف هذاك. لا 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 ماشي كيلو في الطرف. والله ينعل الشيطان. لا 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 كيلو واش فيه راه ضربي في الحيط يلصق. ها هي. ايوا راه كيلو بحال تيكفى اربعة الناس، ربعه لواحد. قالت لكم لا واهل تناكلوا ربعه في العيد الكبير. ما نعملش الكذوب. علاش؟ انا ماشي نكذبش، انا ماشي تتكذبي، انت راه تطيبي بزاف ويبقى وديري. لا ما تيبقاش، غتوصبوكم ما غيبقاش، غتصاوبوا لينا الشعيبيه البنات. اليوم اخيرا غندير لكم vlog فيه غير هذا الشيء ديال الوصفات اللذيذة والسريعه اللي غادي هي تجي زوينة، تجي زوينة. عجباتك ديك النهار قلتي لي فيها الريحة ديال العراس وزوينه، ولكن وبنيتي انا تنفرق جوج عليا، انا راه تنفكر نحط صبعي على مداختي. تتفكري اللي تجي بوهيوف؟ لا ماشي يجي بوهيوف، الله ينجينا من بوهيوف. حنا ماشي كنا مايكفين، حنا كنبرعنا باللحومات والدواور. ايوا علاش تتسقرمي دابا؟ ماشي تنتسقرم، تندير القياس. مسكين تنبقى مسكين داحس معاه، تيقول لي شد نار ندرك شكون اللي يجيب لك. صدق الله العظيم. يلا شعيبيه بسم الله. ما تضيتو ما تضيتو ما تضيتو، ماضي ماضي ماضي. هانتوما عندنا هنايا الملج، هاد النوع هذا ديال اللحم تنديرو معاه البصله، الثومه، خيزو، الكرافس، تنقطعو كلشي مربعات صغيرة. ندير على الكشافه الشعيبيه ماشي صغيرة بزاف، لحقاش هادشي كامل مني غيطيب. قطعي مربعات كبار، مني غيطيب غندوزوه في الصفايه، غندوزوه في الصفايه نمعكوه مزيان باش نخطروا la sauce. تنديرو الزيت يسخن، تنجيبو هاد الملج تنديروه يتشحر. normalement تيديروا فيه شوية ديال الدقيق، تيمرمدوه في الدقيق عاد تيشحروه. انا كنديرو بلا دقيق، ما تيعجبنيش داك الدقيق يكون في اللحم. صافي تيتقلى اللحم، تنزيدو عليه الخضرة وتنقليو مزيان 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 مزيان. ها انت الشعيبيه غتعلم لنا الطياب الايطالي، غتعلمي الطياب ديال الطاليان امي؟ لا لا اختي انا ملي نمشي المغرب ندير طاجيني فوق مزيمر ياك. مزيان. المهم كيما شفتوا درنا الثومه والكرافس والبصله وخيزو، عصاية سيدنا موسى. عصاية سيدنا موسى، هذه راه عصاية سيدنا موسى جاية من الطاليان، من الشجرة. القرفه، جوج نويويرات ولا ديك اليانسون ولا شي يقولوا ليه، شوية ديال القرنفل، 5 الحبيبات ولا 4 الحبيبات، الزعفران. ايوا كثري الزعفران هكا صافي هكا، لحقاش شتي راه كسقرام في الاقامة. يكون خليتو لك درتي ليه هنا. ويلي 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 كون خليتيه ليا كون غتصايبي غير القرعة. ها نتوما البنات هادشي اللي كنديرو شوية ديال الابزار، شوية ديال الملحة، نيلو هاد البزار نيلوه. الحامض ما نديروش؟ لا وقلت لك هذه راه اكله ايطالية. واش شعيبيه؟ الحامض والمرقد زعما واش نديرو؟ شعيبيه غتصاوبي الريزوتو دابا. شنو مولاي الريزوتو؟ حموتي الخالية باقي فيها الريزوتو. الريزوتو باقي عليك ديال البيجامات هي انا معاك اليوم. انا وليت في الريزوتو. انا اختي تنعرف الطاجين. بوعويده. الخضرة وبوعويده والشفرجل والبرقوق والمشماش. واش دايرين لنا ريزيطه ولا ريزيطه؟ لا تيجي زوين، غنعلمك باش تعلمي. اول حاجة تنديروا المرق. راه الفرق، راه الفرقة ديال الكوكوطيان باش نبلو، ها الماء غيطيب نبلو بيا. هنا كنوجدوا المرق للريزوتو. كندير هاد ال Gemüsebrühe، هاد ال Gemüsebrühe ديال كنور، ما فيهاش الجلوتامات البنات، ohne Geschmack Verstärker. المهم ما فيهاش الجلوتامات اللي تخافوا منه. راه تتبنن البنات. هادي كنديروا الماء بارد وكنديروها طيب، كنديروها طيب، وعاد باش كنوجدوا الريزوتو كنبقاو نسقيو من هنا في الريزوتو. فهمتي الشعيبيه؟ الريزوتو ما بارد، ما بارد، ما بارد. شكون اللي قال شي كاس هنا؟ الماء بارد، الماء بارد. لا خاصك تعمريه. ايوا فين غيطبخ؟ لا خاصو يعمر، ما غيطبخش، غادي غيسخن. ها هو. واه قلت لك عمرية. صافي باركه ونزيد الخضرة. ايوا ديري الزعفران، ماشي تبقاي تحاولي. ها هو عمالك شحال تيديروا الناس ديال لا راه الريزوتو خاص يكون فيه الزعفران بزاف. هاي مشكلة هادي كاع الزعفران تماتو لينا. ياك راه جبتي ليا من المغرب. ديري لينا هنا، ديري. فين هو؟ فين بقى خازناه؟ ما بقاش. فين خازناه؟ علاش غنقول لك انا فين خازنه؟ بقى شوية. لا جبتي ليا ميكا فيها 4 ولا ما عرفت 5 غرام. فين خازناه؟ مخزون. فين مخزون؟ وانا اللي عارفه. ويلي البنات جابت لي الزعفران وخازناه، قالت كنتي تضيعي. كنتي تتكحليها بيه، عارفاك راك خبزيدي. انا وا نمشي نشري من عند الايراني. سير لا شريتي مع عند الايراني مالي انا سوقي. شريتي مع الايراني داك غيحرق. فين بغى يحرق؟ غنتعلم في كرانيت. فين بغى يحرق؟ وانا اللي عارفه. الماكينة خاوية الشعيبيه، الماكينة خاوية. هما مغسولين. لا لا تتغسلي بلا صابون انتي. ياك تبغي تخشيهم في الماكينة. ايوا صافي بلا ما تغسليهم، خليهم مسخين. من تيتخشاو الطباصل في الماكينة ما تحتاجيش تبقاي تغسلي فيهم بالحلفه والتيد. من داك سميتو. عبو ديالك. سير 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 سير. لاش دابا تتغسليهم وغنعاودوا ليهم الغسيل؟ انا عملي نحيدهم عاود لهم الغسيل. هلا انا ما عمري غسلت مواعن. فينكم اصحاباتي ديال بودراع؟ شوفوا لا تبيا الايام ولا تتعيرني على المواعن على الملتي مرة اخرى. ما تيتغسلش امي. وعن سوسو. ما تيتغسلش ها انتي. سوسو التفصيل. علاش غتسوسي؟ سوسي من الباكيه في المقله، بغيت تنقية ما فيه والو. لا ما يمكنش، كاين شنو ما فيه والو، معمراتي كاين شي بصقه ديال الفار هنايا. لا لا ما كايناش، لا واش تنقي فيه؟ ما فيه والو، بحال شريتو. نوض نوض نوض، قطعي les échalotes باش نديروهم في الريزوتو. انت شنو l'échalote تاني؟ هذوك البصله، هاد البصله سميتها l'échalote الشعيبيه. ما قرينا هذيك، قلت ما دقزوهاش ليا قبيلة في سميتو. شحال غندير؟ شحال من بصله؟ ها وحده، ها وحده تنقطعوها رقيقه. حيد واش حبسنا اختي على هذا الشيء؟ ياك حقاش انا بغيت نعلمك الجديد. ايوا صافي تعلميني هادشي شوية هادشي. علاش هادشي زوين؟ انا تنبغي داكشي، انا حافظه داكشي البلدي. لا هادشي راه ماشي رومي، هادشي هذا الطياب ديال الطاليان. امي خاصك تعلمي كلشي. ايوا نتعلم اللي صالحه ليا، اللي ما صالحاش ليا ما نتعلمش ليها. يلا شعيبيه، طريف ديال الزبدة وشوية زويته بلديه، تنشحروا ديك البصله وتنشحروا معاها الروز. فهمتيني؟ فهمتيني؟ اجي نوريك، اجي نوريك ساهله. ما توري لي غندير الزبدة في المقله، حيد ندير الزبدة في المقله وندير فوقها البصله وندير شوية الزيت البلدي. حس حس هاتي تقوش لينا ليدام اختي. صافي بركة، دير واحد شوية زويته بلديه، عا شوية ماشي بزاف، راه كثرتي الزبدة. كثرت الزبدة اختي منقص انا. لا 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 راه الزبدة هادي راه بلديه، راه تطلع ليا انا سميتو، راك عارفه راني معاها. تطلع لك كوليسترول. دير الملحة. لا ما ديريش الملحة دابا، لحقاش هذا مالح، ما تديروش الملحة لحقاش هاد كنور اللي درنا بودره. وانتم لا ما بغيتوش ديروا كنور، ديروا واحد البصله بقشورها والكرافس وخيزو وتطبخوهم في الماء، تطبخوهم وصفيوهم بداك الماء باش تسقيو الروز، باش نتوما تتفاداو كاع ما بغيتوش ديروا المرق هذا سميتو ديال المرق. هكا امي. عيط من الزيت، عيط من الزيت. اشنو؟ انا هنايا الزريطو هي الريزوتو. هي الريزوتو. ما هي اختي هادشي. لا اختي خصني نمشي نقرا، نبقى قاعدة شاده داك سميتو نقرا باش نتعلم. بغات تقرا الطاليانيه. يلا قول امي البصله سميتها cipolla. Cipolla راه سمعتها قبيلة، راه داروا الفلفله، داروا كلشي حتى الفلفله الحارة. Cipolla. Cipolla. الثومه سميتها aglio. Aglio. الخيار سميتو cetriolo. ايوا قول. بنتي اش داري لهاد الشيء؟ الباكوك شحال من خشي فيه صبعاني. دابا غنشحروا الروز، غنطوسطيو الروز. خاصو يطوسطا يولي شوية مديهب. ملي تيديهب شوية الروز تنبداو نكبو عليه في المرق بشوية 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 حتى تيطيب، تياخذ 20 دقيقة. ملي تيطيب الريزوتو حتى تيطيب تنزيدو morceau ديال الزبدة وتندورو وصافي. المرق راه طاب. لا ما غنزيدكش في ديالك، غنزيد عا في ديالنا. كوش لي اختي الزبدة الله يرحم والديك. ما تخافيش. لا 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 داكشي تيضرني كينفخني يا ربي السلامة. ها خاصو يتشحر. ها هو تيتشحر غيدهب. بغيتي من الغراف الكوكوط ديالي تدير الصوت. دابا غنبداو نخويو بحال هكا. هذه هي الطريقة ديال الريزوتو الصحيحة اللي تجيب لكم الريزوتو معلك وزوين. صافي تيبقى يوكح وتنبقاو نزيدو، كيبقى ينشف وكنبقاو نزيدو. ولكن هذا الروز اللي درتي راه زوين. لا هذا الروز ديال الريزوتو ماشي البسماتي. البنات شوفوا راه الروز، راه غنوري لكم الروز حبوب كيفاش داير. لا هذا الروز ديال الريزوتو. والله البنات لا واحد النهار طيبته بالحليب ما نعاود لكمش، ما تقنعيش منه. ايوا هذا هو الروز. كاين اللي قالت هذه وسيد الحفيقين وسيد البليقل. تشاو ليفيو. ليفيو بحراجه خاصو يحسن داك الشعر، تيبدا ليه الشعر الابيض يبان ليه، تيولي يبان كبير. Hi, my name is My name is My name is My name is Slim Shady. Tic tic Slim Shady. Allora, testa di cavolo. Friedrich Schmerzkopf. الغزالات ديالي بعد ما طاب الريزوتو كيف ما كتشوفوا معايا غنديرو فيه طريف ديال الزبدة ونحركو. يلا حلي. دابا غنهزو، الله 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 على ريحه طالعه. غنهزو اللحيمات وغنمعكو داكشي مزيان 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 في الصفايه ونعاودو نحطوه. صافي طاب. صافي البنات كنمعكوه بشي صفاي بحال هكا مزيان. الا بغيتو كنمعك مزيان هاد الصفايه، كنمعكو مزيان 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 هاد البلول هذا البرودو مزيان مزيان، وكنخليو نجهدو عليه البوطه ونخليوه يختار. ها نتوما البنات كيتمعك بحال هكا. جوليا حامية الطرحيه وخوها. ها نتوما بحال هكا وكنمعكو مزيان وكنخليو la sauce تختار. ايوا انت الشعيبيه تعلمتي. او الغزالات ديالي l'ossobuco تيجي بحال هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. هكا رايان. Danke schön. Gerne. 6 7. وجلست تاكلي تاتي. هاي ذوقي اللحم وقولي لي كي جا. واعر وطايب لاخا. شتي زوين. ايوا هادشي باقا ما ذقتيش. طاب مزيان. ايوا راه الكوكوط. الا اللحم عندكم راه تيطيب دغيا دغيا تيطيب اللحم. منهم تيذبحوا الشارفه تيذبحوا هذوك العجيلات الصغار. وقسمتو البنات وانا نتشمت ورجعت درت لي هاد اللعيبة. والله الا درتي حجاب. درتي الحجاب الشعيبيه. لا صايبت لي يا صايبت لي هاد اللعيبة. والله الا برافو عليك. الغزالات ديالي قبل ما يخلص هذا ال vlog بغيت اكيد نقدم لكم ولا نوريكم la gamme الجديدة ديال اكرام بيلا نوفا كوزميتيكس اللي ما شفتوهاش في يوتيوب، ما عمركم ما شفتوها، لحقاش منين خرجات. قدمتها غير في ستوريات في الانستغرام وما عمرني ما تاحت لي الفرصة انني نقدمها لكم في يوتيوب. هي la gamme luxury اللي بعرق السوس والاربوتين وفيتامين سي والنياسيناميد. عندكم ال lightening scrub، هذا واحد ال gommage كيدار على الوجه، كتخليه 3-4 دقائق. هو عبارة على masque gommage كيفتح اللون، كيحيد الخلايا الميتة، زوين للناس اللي عندهم تصبغات في الوجه. هذه gamme تتصلح الناس اللي ما عندهمش البشرة حساسة، يعني اللي عندها la peau sensible ما كتصلحش ليها هاد la gamme هذه، لحقاش troppo forte ولا قوية بزاف. عندنا lightening gel وال lightening crème وال lightening scrub. انا غادي نوري لكم واحد بواحد، لا بغيتو تشريوهم غنخلي لكم في التعليق مثبت ال site ديالي، وغنخلي لكم في صندوق الوصف المعلومات اللي باغينها ولا المعلومات اللي غتقلبوا عليها. واول حاجة هو ال lightening scrub. كيف ما كتشوفوا ال lightening scrub كيجي على هذا الشكل هذا، كنديروه على la peau ديالنا بعد ما نظفناها، كنديرو بحال هكا على la peau ديالنا على هذا الشكل، وكنخليه واحد 3-4 دقائق حتى يعطي l'effet ديالو، وعاده نبداو نقوميو. تيعطينا l'effet ديالو عاده نبداو نقوميو. كنديرو بحال الشكل هذا peeling، وفي نفس الوقت مفتح للبشره، مصوب من extrait ديال النباتات واعشاب اللي مفتحة، فيها ال camomilla، فيها اللافندر ولا الخزامه، فيها ال azulène، فيها فيتامين سي، فيها بزاف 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 ديال الاعشاب والنباتات اللي كتفتح لينا la peau ديالنا. فيها الاحماض البنات، فيها الاحماض ديال الفواكه اللي كتفتح لينا اللون ديال la peau ديالنا. كنديروه على هذا الشكل عبارة على scrub، كنخليه واحد 3-4 دقائق ومن بعد كنقوميو مزيان مزيان مزيان، كيحيد لينا جميع الخلايا الميتة. نوريه لكم عن قرب. هذا رقم 53، made in Italy، طبيعي 100%، ما فيه حتى شي مواد كيماوية اللي تخافوا منها مضرة. ولا انا ما تنخدمش ب les produits chimiques نهائيا ولا ب les ingrédients chimiques، كلشي طبيعي، كلشي مستخرج من نباتات واعشاب، ولكن في نفس الوقت تيبقاو نباتات واعشاب مجهدين. يعني اللي la peau ديالها sensible بزاف ما كنصحهاش تستخدم هاد luxury marque هادي اللي بعرق السوس. هذا ما فيش عرق السوس، هذا فيه غير extrait ديال نباتات واعشاب. اللي غيجي من بعد هو اللي فيه عرق السوس. اللي اشنو كيدير عرق السوس غنشرحو لكم بالتفاصيل، تبعوا معايا. اللي عندها البقع، الكلف واخا يكون قديم، واخا يكون الكلف قديم كيتجر من الداخل، وكتبدا ديك la maque تشتت بشوية بشوية. شوفوا برودويات واعرة للتسبغات، ولا اللي عندها الكلف، ولا اللي عندها كما قلت لكم البقع في الوجه وبغات تفتح اللون ديال البشرة ديالها. والغزالات ديالي بعد ما دازت 3-4 دقائق كنبداو نقوميو. اشنو كيدير؟ في واحد الحبيبات اللي كيبيلينغيو لينا، كيحيدوا لينا ديك القشرة الميتة. هاد ال gommage غتلقاوه عندي في ال site كما قلت لكم، غنخلي لكم في التعليق مثبت ال site ديالي. كاينه la gamme ديال لعاب الحلزون اللي كلشي كيعرفها وكلشي شراها، وكلشي بزاف ديال البنات، ماشي كلشي ولكن بزاف ديال البنات شراوها، اللي كيشريوها ويعاودوا يشريوها. la gamme ديال لعاب الحلزون اللي بال allantoïne وبحمض اللاكتيك، حمض glycolique، ال toner رقم 4. المهم بلا ما نخربقكم نهضروا على هاد la gamme ديال اليوم، لحقاش جيت نهضر لكم على كلشي في دقه واحدة غادي تخربقوا. دابا ركزوا معايا. اللي عندها البقع والكلف والتصبغات في الوجه تاخذ هاد ال lightening scrub، ديروا 2 مرات في الاسبوع maximum، 2 مرات في الاسبوع، وتبيلينغي به الوجه، تخلي واحد 3-4 دقائق كعباره على ماسك. انا غنوريكم la peau كيفاش كتخرج. عرفتوا راه كتخرج فيها واحد اللمعة وواحد النقاوه واحد الرطوبيه ما نقولش لكم. كنبيلينغيو مزيان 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 بحال هكا مزيان البنات، كنكورطو مزيان، ومن بعد كنغسلو الوجه ونتشوفو من بعد. ضروري نطونيفيو الوجه عاد باش نديرو الباقي. عرفتو منين كتغسلو بيه شوفوا la peau كيفاش كتبقى دايرة. عرفتو واحد النقاوه، واحد النقاوه في الوجه، واحد la brillance، واحد النقاوه ما نقولش لكم البنات على نقاوه كتخرج في الوجه وعلى رطوبيه كتخرج في الوجه، كيخلي الوجه رطب رطب رطب. من بعد كندوزو لمرحلة مهمة ومرحلة ما تنقزوهاش، ما تنقزوش هاد المرحلة. تنقولها لكم من نهار بدات معكم هاد الكماره في الوصفات الطبيعية، وانا تنقول لكم البنات ما تنساوش عافاكم طونيفيو la peau ديالكم بال toner. انا عندي ال tonique رقم 4 مصوبه لكم بحمض اللاكتيك وحمض ال glycolique واحماض ديال الفواكه، اللي هو toner وفي نفس الوقت كيفتح لينا اللون ديال la peau ديالنا. كنديروها البنات من مورا ما كنغسلوا الوجه، يا اما بال peeling يا اما بال gel face cleanser رقم 0، يعني بالجيل اللي بلعاب الحلزون والحبيبات الرملية البركانيه، يا اما باي صابون نتوما باش كتغسلوا. هذا ال tonique هذا البنات تيطونيفي la peau، تيعادل لينا حمض ال pH ديال الوجه، كيخلي البشرة انها تستعد تستقبل اي حاجة درنا عليها. tonique رقم 4. انا نعطيكم 2 سيمانات لا استعملتوه صباح وعشية، وهاد الهضرة راه تنقولها دائما وكنعاود نكررها. الا استعملتوه صباح وعشية وما عطاكمش نتيجة، رجعوا لي ال produit نرجع لكم فلوسكم، رجعوا لي ال produit نرجع لكم فلوسكم. هاد ال produit هذا رقم 4، ال tonique رقم 4، كيفتح اللون، كيعطي واحد la brillance la peau، كينقي لينا البشرة، كيطلع لينا الحبوب الرقيق اللي تيكون تحت الجلد، كيطلع حتى تيتحيد، تيخلي الملمس ديال la peau ملس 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 ملس. ما نعاودش لكم على ملوسيه كتكون لي في la peau. هذا البنات لا ما عطاكمش نتيجة رجعوا لي نعطيكم فلوسكم، تنقولها بكل ثقة وبكل مصداقية. ودابا غندوزو لاخر مرحلة باش نختموا الفيديو. عندنا ال sérum lightening gel، هذا 51. هذا لاش كيصلح؟ هذا فيه ال arbutin وفيه عرق السوس، ال extrait ديال عرق السوس. هانتوما غتشوفوا حتى اللون ديالو راه بحال اللون ديال عرق السوس. هانتوما شوفوا اللون ديالو راه فيه بزاف ديال عرق السوس، بحال شاد عرق السوس وداير ال extrait ديالو على وجهك. شنو كيدير؟ كيجبد البقعة من الداخل، كيجبد لينا البقعة من الداخل، ما كتبقاش عندنا المشكل ديال البقعة. البنات لا استعملنا المدة ديال واحد 4 سيمانات كتشوفوا واحد النتيجة مبهرة مبهرة مبهرة. هذا مصوبه خصيصا للناس اللي عندهم البقع، والبقع تتكون قديمة، اللي عندهم اللون ديال الوجه غير موحد، اللي عندهم la peau فيها البقع. عليكم بهذا الرقم 51، هذا الجيل هذا السيروم رقم 51 lightening gel. جربوه، كديروا على الوجه بعد ما طونيفيتو الوجه مزيان، كنديروا على الوجه مزيان بحال هذا الشكل، وغير كتشربوا la peau، كنديروا من فوق منه ال lightening cream اللي هو الكريم ديالو رقم 52. المهم برودويات كلها مصادق عليها من وزارة الصحة، برودويات كلها البنات made in Italy، مصوبه في laboratoire ايطالي، زوينة بزاف، خاصكم تجربوها باش تاكدوا من الفعالية ديالها. كتشريو من عند اختكم اكرام، مصوبه لكم داكشي من القلب الخالص، وحققات الحلم ديالها اللي هو دير gamme cosmétique ديالها، ودرتها بكل حب وبكل احترام وبكل مصداقية للناس اللي كتبعني. ودابا كندوزو لل lightening cream رقم 52. هذا الرقم هذا كنديروه فوق من ما درنا السيروم، غير كتشرب la peau ديالنا السيروم كندوزو للكريم كنديروه من الفوق. الكريم تيكومبليتي لينا la cura ديال la pelle اللي كنديرو، كيكومبليتي لينا la cura، كنديرو الكريم. هادو بجوج مبيضين ومفتحين la peau ديالنا، كنديرو من فوق من ال gel ال crème ديالو. ضروري الا خديتو تاخذوهم بجوج، 51 و 52، فيهم la niacinamide وفيهم l'extrait ديال عرق السوس وفيهم ال arbutin و vitamine C. واي produit حاطاه عندي في ال site غادي تلقاو في نفس ال site، يعني ملي غتدخلوا لل site ديالي غادي تلقاو l'INCI اللي هما les ingrédients، واللي قليل الماركات اللي كتحط l'INCI في ال site، وانا من الناس ولا من الماركات اللي حاطه l'INCI للناس باش قبل ما تشري تقرا وتعرف اشنو كاين في les produits اللي غادي تشري. وهكذا تنكون كملت مزيان داكشي اللي باغا ندير la peau ديالي. الناس اللي عندهم البقع كما قلت لكم، الناس اللي عندهم طبايع في الوجه، الناس اللي وجههم مسخسخ ما فيه تا لون وخاصو ضروري اللوين يكون في la peau، خاصو ضروري la peau تفتح وتعطينا لون واحد، تعطينا لون واحد. هادو راه تيلعبوا بزاف بزاف على صبغ الميلانين ان ياخذ لينا لون واحد وما يبقاوش مطلينا الوجه بالبقع. هادو بجوج lightening gel، lightening cream، وال scrub من طبيعة الحال 2 مرات في الاسبوع lightening scrub. كنظن وريت لكم هاد la gamme، ولكن مازال ان شاء الله يجيو ايامات ونزيدو نهضروا عليها اكثر واكثر. دابا غادي ندوزو لتحت العينين. انا كنستعمل السيروم، شوفوا راه ما عندي لا كحوليه تحت عينيا، كنصور لكم بالكاميرا القداميه ديال التليفون اللي ما نقولش لكم الايفون كي تيبين لك كمارتك، واخا تكون كمارتك ما عرفت كي دايرة بالزين تيرجعها لك حالتها حالتها حالتها. هاد السيروم رقم 9 اشنو كيدير؟ كيفتح الدائرة المحيطة بالعين. وكيحيد التجاعيد الدقيقة اللي تتكون بحرة باديه. السيروم رقم 9 بودره اللؤلؤ وحمض الهيلورونيك وفيتامين سي. هذا البنات رقم 9، هذا رائع رائع جدا. اللي شراتو راه تتعاود تشريه. البنات اللي عندهم راه عارفيني علاش كنهضر. مني بحرة كتبداو تستعملوها البنات كتحسوا بواحد التوزويز خفيف تحت العين، واحد التوزويزه خفيفة كتحسوا بها تحت العين غير الايامات الاولى ملي كتبداو تستعملوه. غير كتولفوا la peau ديالكم ما تبقى تحسوا لا بتوزويز لا والو، صافي كتعود عليه. هذوك راه الاحماض ديال الفواكه اللي مديوره خصيصا للكحوليه اللي تتكون دايرة بالعين باش تعطيها واحد اللون فاتح. كاينين احماض ديال الفواكه مدروسة وبودره اللؤلؤ وحمض الهيلورونيك وفيتامين سي. هذا booster ديال les vitamines رقم 9، رائع البنات رائع. وبهذا تنكون كملت الروتين ديال وجهي. كنتمنى يكون كان vlog خفيف ظريف على قلوبكم، تكونوا استمتعتوا معنا انا والشعيبيه. كنتمنى تجربوا les produits الجداد ديال ال marque ديال اكرام بلانوفا كوزميتيكس اللي هي الماركة ديالي ديال اكرام بلانوفا كوزميتيكس، داكشي ديالي الماركة ديالي. كنتمنى تجربوا هاد la gamme هادي ديال عرق السوس والاربوتين. وعندنا حتى واحد la سكيومه ديال la cellulite لا بغيتو تاخذوها بالنسبة للناس اللي عندهم la cellulite فعاله. دابا نهضر لكم على في شي story ولا في شي حاجة اخرى راه ما هضرتش عليها، راه خارجه من شحال هذا ولكن ما عطيتهاش وقتها وما عطيتهاش حقها. دابا نهضر لكم عليها. دابا ركزوا معايا على الكحوليه وعلى التصبغات وعلى الطبيع اللي تيكونوا في الوجه. عليكم بهاد la gamme ديال الاربوتين وعرق السوس، راها كتعطي نتيجة البنات وزوينه وفعاله جدا ومصوبه من القلب الخالص، مصوبه مزيان وواقفه عليها برجلي حتى تصوبات وتصوبات وخرجت زوينة. جربوها البنات اللي عندهم الطبيع واللي عندهم الكلف، ولا اللي كتعرف شي بنت فيها الكلف فيها الطبيع وجهها ما نقيش، جرب هاد la gamme هادي. وبهذا كنكونوا كملنا الفيديو ديالنا. كنتمنى من كل قلب يكون كان خفيف ظريف على قلوبكم. تهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف، كنبوسكم بوسه كبيرة وما تنساوش راكم ديما في القلب. bye bye.